برا سيدي، تحياتي لمالك حياتي وعشاق ستاتيواتي ومتتبعي فيديوهاتي من تونس، احييكم واشد على يديكم كالعاده. عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد، وان شاء الله ينال استحسانكم. Bon، بطيت برشا ال période اللي فات، ما حاش هبط فيديوهات. Justement كنت عندي كي كنت مريض، معناها مشكلة صحية شوية اللي عطلتني، خلتني ما هبطش les vidéos. توضيح صغير اني انا ما عادش نهبط فيديوهات على الفيسبوك complètement، خاطر باش نعود نهبط على ال chaîne YouTube هذايا. Donc عملوا abonner واللي يحبوا يتفرجوا في فيديوهات، وان شاء الله بعد ما تعديت فترة خايبة على الاخر، ان شاء الله باش نرجعوا كل يوم فيديو، و je suis sûr et certain que من اللي قاعد نقول فيه. Bon، justement باش نحكيو المرة هذه على اليوم 13 فيفري، غدوه le 14. غدوه سيدي خويا باش تلقى بغل هز دبدوب احمر عادي على الاخر. غدوه باش تلقاه من الناس الكل احمر، اللي عامله rouge à lèvres احمر، عامله vernis احمر، اللي لابسه روبه حمراء، الصباط احمر، عينيها حمر، شعرها احمر، قلبها احمر، كلها في الاحمر. وتلقاه سي الشباب يتعدى يمشي ياخذ دبدوب، باش ياخذ بوكي نتاع نوار. هذا الكل دليل انه باش تقول راني نحبه ولا هو يحب. الحب في تونس باللي حبيت نفهمه واللي حبيت نفهمه معناها ونقبله عندي، ما نجمتش. لقيت حاجة برك، عرفتك المريض بال cancer ويدهن في ترمته بال Vicks هكاكا بالضبط، ما تفهمهمش، ما تلقاش معاهم حل. عرفها عنده 16 يوم يحب يفرح وياه في عيد الحب، عرفها عنده 10 ايام يحب يخرج معاها ويحب يقول لها راني نحبك، وياخذ لها cadeau valorisé باش يبقى عندها وتبقى تفكر فيه، وفي الليل في l'offre ويا عزيزتي وكل حكي ذوكم الكل. شوف، الحب مش دبدوب وشركه وبلالة وخاتم و parfum و chocolat و bonbon وكل حكيت ذوكم الكل، وخروج ودخول نهار وغدوه باش تخرج صاحبتك وتمشي تعملي partie cinéma وتهزها هكا وهكا وهكا. Non non، الحب هو le temps انك تعرف تحب قبل كل شيء، انك انسان تعرف تحب، انك انسان مقيد بحاجة اسمها حب، انك انسان تقدر وتراعي ظروف شريك حياتك، que ce soit انثى ولا ذكر. انه انت عرفت تحب c'est déjà احسن هديه تهديها لشريكك، انك عرفت تصون وعرفت تقدر وعرفت تخاف وتعرف مثال اللي معاك كان في غلط تصلحه، هذاك هو احسن cadeau في الحب. انا برشا صدموني عايقه والديها وتلقاها تحب في صاحبها، ما تسمعش كلام امها وابوها، تسمع في كلام صاحبها. هو ما على بالوش لا في قرايته ولا مستقبله، يسمع في كلام صاحبته. لا لا لا، لا. على اساس نهار اخر تو يجي يشفع فينا سيدنا محمد باش ندخلوا الجنة ان شاء الله. تو هو يخزر لها يقول لها دخلوا دخل، استغفر الله العظيم. ولا نهار اخر كي تبدا ولادك ناقصين، كي يحبوا ياكلوا مليح ويلبسوا مليح ويداووا في بلاصة باهيه ويحوسوا في بلاصة باهيه ويتفرهدوا، قول له ما حبوك هكا حبوك اصرفوا تمصرف بيه، بيع طلب 10000. الطفلة التونسية سهل على الاخر، كي تقول لها علاش تحب البشر هذاك تقول لك لا نحبه، لا الطفل هذاك نحب، هي علاه تحبه؟ نحبه وبرا نحبه، ما نعرفش يا ربي ليش. علاش تحب فيه؟ شنو الحاجات اللي تخليك تحبه؟ نحبه. بعد بجمعه ترجع تلقاها تمخط وتبكي خاطر شافته عمل هكا ولا شافته عمل هكا ولا عمل هكا ولا ما عملش. الطفلة التونسية من اكثر العباد اللي يشكوا، تشك حتى في حوايجها، مع الطفل تشك حتى في حوايجها، والطفل كالعادة يبلفطها بكلمتين وثلاثة وتنطلي عليها الحيلة، ويعيشوا حياة هنيئة سعيدة على الاخر، حياة حلوة على الاخر. ويجي le 14 تلقاهم فرحانين ببعضهم، يا خويا ايش تغزلوني، نقسم لك بالله ايش تغزلوني، تلبسوا كل بالاحمر، صباع rouge à lèvres قاعد يمشي، تفهم فيا؟ تلقاها مكية مقربتين رواحهم والحجامات والمكياجات، وتكذب على امها انا ماشية بحذا صاحبتي، وهو تلقاه متسلف مع عند صاحبه ومع عند خوه وعمل قرض ومخبي من مصروفه باش ياخذ cadeau باش يرضيه. يا خويا يا خويا، انا نتحدى حاجة برك، انا ما نقول d'accord نمن بيه ومحليه. Bon تجي حكاية que festival مش festival، bon كي تجي حكاية معناها يجي وقت que باش يخرجوا عباد يفرحوا مع بعضهم على دليل انهم يحبوا بعضهم. وقت اللي انت كتفكر le 14 فيفريي نتاع 2015 انت مع شكون؟ معنا طفله وقتها، وتشوف le 14 هذاك لقيت روحك مع نفس الطفلة، تستاهل وتستاهلوا بعضكم انتم الزوز. اما كي تلقى روحك 2015 نوع و14 نوع و13 نوع و16 نوع ما تركبش على بعض. اسمع، بعد conclusion مطولة على الاخر وبعد فكرة مهبوله على الاخر زاد، حبيت نقول حاجة، الحب مش تاع مفرخ والله. 17 سنة و16 سنة و15 و18 و19 و20 ويحب في طفله ومتلهبد وياه وهي تحب فيه، مش نتاع حب. وقت نتاع قرايه، وقت تاع انسان يكون روحه، يصنع روحه، يفيق على وضعه، يشوف حالته حال بلاده، يشوف شنو ال futur نتاعو، يشوف حال امه حال بوه حال اخواته. مش وقتها ونحبك وحبيني وبوسك وبوسيني وبعد bye bye عندك تصاور وكل نبدا يعمل لي sabotage وكل حكايات ما فرغ. انا خويا فما عمر معين برجولية توصل لعمر ترزن تلقى روحك انسان capable باش تعمل relation officielle، relation نظيفة، relation حلوة على الاخر مع عبده تستاهل ولا مع عبد يستاهل، d'accord tout à fait normal باش تلقى روحك à l'aise ومرتاح، تلقى روحك تتصرف كبير. اما تلقى روحك تهبط في مستواك وتدنق فيه وتخلي فيه الزيروات وتخالط في عباد ça va pas وخلطك ça va pas، وتلقى روحك داخل في دوامه ماكش قدها. انت عوض من الاخر التونسي هو الحب كيف كرهبه فراري فيها moteur symbole هكاك بالضبط. هاي لامان من برا تشوفه ماهوش normal وحوس في مخه تلقى كعبه حمص. التونسي tellement مذل روحه في الحب ولا معروف اكثر زاني في تونس في العالم، يعشق حاسس مساك، تبعدوا عليهم العباد هذو. وكي تشوف قول له حسبي الله ونعم الوكيل. كيس لو.